الشعر والقص، بيم جدو عملت لي كوافير صغير. تعالوا نشوف عندنا ايه. عندنا كرسي، عندنا بن، عندنا توكتين، وعندنا مقص، وعندنا ولد، وعندنا مشط، وعندنا مكنة الحلاقة. هنجيب الكرسي ونحط هنا ونلفه، وهنجيب العروسة ونجيب بنج دو ونحطها هنا. وكمان نقص لها شعرها، وانا هحط لها التوك، وهنرفع لها دي كده ونحطها هنا. وهنمسك الولد ونحط صلصال بينجو دو اللي بيلمع، ونحطه على الكرسي وندوس كده، وممكن احلق له بمكنة الحلاقة. وما تنسوش بعد ما نخلص لازم ننظفها عشان نلعب بيها تاني. كوافيرنا الصغير عنده مهارة وشطارة.